ابو نعال السبارطي قائد 300 سبارطي يرجع اصلهم الى جبار ابو عورة. ما يستسلمون، ما يتنازلون لو مطي يركب مطي. شعارهم بالمعركة نفوت، لو نعيش لو نموت. الأسبرطية شلة من العفطية، دير بالك منهم. ابو نعال الحقنا، راح علسونا الفرس، اشتر علينا عمو. اسمعوا يا الاسبرطية، بغداد راح نحرقها حرق، راح نخلي طشاركم ما لوالي. اجوكم جيوش من الامبراطورية الفارسية. لك جايني للحوش وتهدد برد منطقتي وشمال تهين مقاطع. This is madness. This is madness. This is بغداد. يرضونهم، لا تخلونهم يشردون. اليوم نعل والديكم يا نعل يا ولد النعل. يوم نحاربهم ونصمت عشيرتهم. سبارطة، اليوم ابونا راح ينصبوا. هذه رسالة لكل واحد يريد يحتلنا. احنا 300 سبارطي، اذا كل واحد يضرب نعال يعني هاي 300 نعال.